الفريق الوطني في المغرب يوم الجمعة هو تمنيك، انه يطلبوا انه الامام يجيهم ديليفري. الناس ممكن يستدعوا طبيب، technicien، انسان اللي vraiment واحد من الناس اللي يكونوا معاهم ما يقدرش يدير الخدمة تاعه. بصح انتم يا ايها الفريق المؤمن الذي نزلت عليه السكينة الايمان والرحمة فجاة واراد ان يؤدي الصلاة الجماعية، ما كنتوش تقدروا ترفدوا رواحكم وتروحوا الى اقرب مسجد؟ صلاة الجماعة هي انك انت تخرج من البلاصة تاعك parce que غادي تدي الاجر زعما، وتروح وتصلي مع الناس العاديين، ماشي انه الصلاة تجيك انت. من يؤدي ويقيم صلاة الجماعة يجيك انت عندك. وعلاش انتم ما فيكمش تاني واحد اللي يقدر يؤم الجماعة؟ هو غادي غير هو يدي نفس الصلاة، وشنو تستنوا؟ هو يقود، هو يقول لكم متى نسجد ومتى نركع ويقرا لكم الايات وانتم تتبعوا موراه. فعلا المبالغة اللي دار هذه الحركة اللي دارها الفريق الوطني، je sais pas شكون اللي اقترحها عليهم، هذه حركة يعني تمنيك pro max. normalement زعما العبادة فيها تواضع، العبادة هي انك تنزل من مقامك العاجي الى المكانة تاع الناس العاديين وتتساوى مع الجميع، لانك راك تدير في عباده او في حاجة مقدسة امام الخالق.